اللهم احفظ أمي بحفظك، أطل عمرها واحسن عملها واختم بالصالحات أعمالها. أماه، لو كان عمرك بيدي لزدته ولو كان فيه فنائي. أماه، لو كان أمري بيدي لرفعتك لعنان السماء. والله لن يوفيك حقك إلا الله، والله لن يوفيك حقك إلا الله جل في علاه. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ اخباركم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا فيديو ديال اليوم. نبداو فيديو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اختي، هذا هو اخر نهار، حنا غاديين دابا وجهين المطار. يا ماما. السلام، دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ دعوا معنا نتوما نوصلوا على خير، وحنا نوصلوا تما ان شاء الله ندعوا معاكم عاوتاني. ما تنساكمش من الدعاء. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله دعيو معاهم باش يمشيو على خير، يمشيو على خير ويجيو بخير ان شاء الله يا ربي، ويتقبل منهم، تقبل من جميع المسلمين، ولا لا يحرم شي مسلم من ذاك المقام يا ربي. دعاو معنا كاملين ان شاء الله يا ربي، الدعاء مقبول تماك. المهم حنا يلا كما قلت لكم غادي للمطار. دابا 12 pile، هانتوما 12:02، حيت عندهم الطيارة ان شاء الله غتقلع مع الخمسة وثلث ديال الصباح. قالوا لهم خاصكم تجيو 5 السوايع قبل، وراكم عارفين اجراءات وكلشي وصافي. دابا حنا غادي مع 12 يلاه يلاه، وراكم عارفين المطار كيكون عامر، ماشي بحال العمره. دابا راه مع الحج، تبارك الله الدنيا عامرة بزاف. المهم خليكم معنا حتى نوصلوا المطار ان شاء الله ونتبعوا معنا. انا عارف الزلمة. إسراء، ماله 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 إسراء؟ تكلمي تكلمي إسراء، تكلمي تكلمي إسراء. صافي، دابا تجمعي، دابا تجمعي. تمي تمي، دابا صافي. ولا مي ساي، فين هي امي؟ فين هي؟ فين هي امي؟ فين هي امي؟ ساي، فين هي امي؟ ماما، فين هي امي؟ لا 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 لا، شي عندهم؟ اسراء، فين هي امي؟ ساي، فين هي امي؟ فين هي اسراء امي؟ فين هي امي؟ البنات، صافي ماما دخلات، دابا كيديروا الاجراءات لداخل. يا ربي تديهم بخير وتجيبهم على خير يا ربي، تقبل منهم، يكون حج مقبول وذنب مغفور ان شاء الله وسعي مشكور يا ربي، امين. الله يديهم بخير ولا لا يحرمنا حتى حنا من داك المقام. واحد الاحساس ما نعبرش ليكم. يلا يلا تنفستوا هاد شوية باش نقدر نهضر معاكم. صراحة احساس قاصح وفي نفس الوقت زوين. احساس عجيب، ولكن الحمد لله هذاك المقام. ندعيو معاهم باش يمشيو. فرحانة اليوم بزاف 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 بزاف، بالاخص ماما عرفتو راه واحد كان عندها واحد شنو تيقولوا لها، مشات ليا الهضره. الشوق. واحد الشوق عشرة ما يمكنش باش تمشي للحج، واحد الشوق وسبحان الله العظيم. اول مرة غتدفع قرعه، اول مرة جات فيها. الله يديهم على خير يا ربي. واحد ويجيبهم. القضية تعزلات هي الاخرى. تعزلت ستة الناس وستة المسنين، تعزلت من ستة الناس وكانت هي السادسة. تصوروا هي السادسة، وتصوروا فاش مشات تسمع سميتها مع الجلس، مع دخلت القاعة ديال الفندقية، مع دخلت القاعة مع سمعت سميتها، وكانت هي الاخرى اللي تهزات من هذوك السد الناس. عرفتوا واحد الاحساس في شكل وحق الله العظيم. وتا انا كان عندي واحد الشوق باش نمشي لذاك المقام ان شاء الله، لا يحرمنا منه يا ربي. الله يسهل علينا وعلى كل واحد باش يمشي يزور ذاك المقام الله العظيم. ايوا هذه هي سنة الحياة، وسعداتهم سعداتهم سعداتهم بزاف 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 الله العظيم سعداتهم. دابا راه مقابلين معاهم كيطبعوا الوراق وداك الشيء وصافي، هادشي اللي كاين. عرفتوا اسراء البنات حتى دخلت ماما دابا فاش كانت واقفة حدانا شافتنا كنبكي وكتسكت فيا انا وكتسكت في ماما وصافي، وما عادي. وملي دخلت ماما عرفتي وهي تفرقع البكيه عمرها دارت بحال باش تخشات فيا، بقات كتبكي كتبكي كتبكي. ما كانت ما شو دابا اش كيديروا؟ صورة قلبي المقام. شوفوا شوفوا اش كيديروا. شوف اسراء، اجي هنا ماما، اجي. سهيل اش كدير؟ طيح ماما. فينا يمي؟ فينا يمي؟ سهيل سهيل، اجي اجي، غطيح. هيا اسراء، قول لها فينا يمي؟ فينا هي؟ قول لها مشات للحج، وقولي مزيان. مشات الحج. مشات للحج. واش كنتي كتبكي؟ تبكي على امي؟ دابا تجي، دابا تجي ماما، تجي وتأنقيها مزيان، نجيو نجيبوها تكون خارجه من لهيها، ياك يا اختي؟ ها انتم البنات باقي الحجاج تيجي، تبارك الله الدنيا عامرة. ما بغيتش نصور الناس، المهم الدنيا عامرة. ولا واحد قال لك أجي. أنا تستنى. ها هي البنات واحد الطيارة يلا كتسخن دابا باش تقلع. الطيارة هذه البنات، كاين فوج غيمشي مع 1:30 ديال الليل. لا البنات يلا غاديين دابا، يلا غنمشيو بحالنا دابا. راه جوج وقسمين تقريبا دابا، تحرك شوية دابا صافي. هما راه دوزو كلشي، دفعوا ال bagage. يلا هضرنا معاها دابا في التليفون عاوتاني، قالت لنا راه دوزنا ال bagage، طبعوا الاوراق، كلشي داز بخير وعلى خير الحمد لله. دابا جالسين في قاعة انتظار كيتسناو الوقت ديال الطياره، عندهم حتى الخمسة وثلث ان شاء الله. كما قلت لكم عادة تمشي. دابا يلاه 2:15، حنا غاديين مع الطوموبيل دابا، يلاه 2:15 تقريبا، باقي حتى 5 يمكن عاد غيهبطوا. ايه والله يديهم على خير يا ربي. حنا عاد غاديين للدار، جانا البرد صراحه، تحرك شوية البرد، كان مزموت الحال، كان عادي صراحه، دابا ولا البرد الغرب. يلا نتمنى يا ربي يعجبكم الفيديو، يكون خفيف طريف على قلوبكم. تهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.